بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا الكرام، يا أهلا بكم في قناتكم العربي أسهل مع محمد خليل. سوف نبدأ بإذن الله سبحانه وتعالى دورة لتعلم القراءة والكتابة باللغة العربية، وسوف تكون هذه الدورة مخصصة للمبتدئين، أي أننا سوف نبدأ في تعلم القراءة والكتابة من الصفر، وأستهدف من هذه الدورة الراغبين في تعلم القراءة والكتابة العربية، سواء أكانوا من العرب أم من غير العرب. لذلك أتحدث في هذه الدورة باللغة العربية الفصحى كي يفهمني الجميع، وكي أقوم بترجمة هذه الدروس بعد رفعها على منصة يوتيوب، كي أقوم بترجمتها إلى لغات عدة بعد ذلك بسهولة ويسر. المنهج الذي سوف نسير عليه بإذن الله سبحانه وتعالى في هذه الدورة هو ما تم التعارف عليه بالقاعدة البغدادية أو الطريقة النورانية أو بنور البيان، فالأسماء متعددة والمسمى واحد والمنهج واحد. فهذه الطريقة تعتمد على التسلسل والتدرج. نتعلم في البداية أسماء الحروف وطريقة كتابتها، بعد ذلك نتعلم أصواتها، وعلينا أن نحفظ أصواتها لا أسماءها، كما سوف نوضح ذلك أثناء الشرح بإذن الله سبحانه وتعالى. أما أصوات الحروف فسوف نتعلمها في البداية مضبوطة بالفتح، ثم بعد ذلك نتعلمها مضبوطة بالكسر، وبعد ذلك بالضم، وبعد ذلك ننتقل إلى مهارات أكبر مثل المقطع الساكن وحروف المد والكلمات التي بها شدة وتحليل الكلمات. وفي البداية سوف نقسم حروف الهجاء العربي إلى مجموعات، نتعلم أسماءها وطريقة كتابتها ونحفظ أصواتها مع حركة الفتح. وكي لا أطيل عليكم، هيا بنا إلى المجموعة الأولى. هذا الحرف هو حرف الألف، ويكتب بهذه الطريقة من أعلى إلى أسفل حتى يستقر على السطر، وترسم فوقه الهمزة بهذا الشكل، وهذه هي طريقة كتابتها. أما هذا الحرف فاسمه حرف الباء، ويكتب بهذا الشكل، وهو حرف من الحروف التي تستقر على السطر. أما هذا الحرف فاسمه حرف التاء، ويكتب بهذا الشكل، وهو من الحروف التي تستقر على السطر. أما هذا الحرف فاسمه حرف الثاء، ويكتب بهذا الشكل، وهو من الحروف التي تستقر على السطر أيضا. هذه هي المجموعة الأولى التي علينا أن نتعلمها اليوم: حرف الألف، حرف الباء، حرف التاء، حرف الثاء. لا تنسى أن هذه الحروف تستقر على السطر، وأنها ترسم هكذا: الألف من أعلى إلى أسفل حتى يستقر على السطر، الباء من اليمين إلى اليسار بهذا الشكل حتى تستقر على السطر وتحتها نقطة واحدة، التاء ترسم بهذا الشكل وفوقها نقطتان، وهي من الحروف التي تستقر على السطر. وهذا الحرف هو حرف الثاء، وفوقه ترسم 3 نقاط، وهو من الحروف التي تستقر على السطر. تعلمنا الآن كيفية كتابة هذه الحروف وتعرفنا أسماءها. وعليك أخي الكريم، سواء أكنت ولي أمر تريد أن تعلم ابنك، أو كنت معلم، أو كنت من الناطقين بغير العربية وتريد أن تتعلم اللغة العربية، عليك أن تعرف شيئا مهما: أنه ليس من المطلوب منك أن تحفظ أسماء الحروف، ولكن عليك أن تحفظ أصوات الحروف، لأنك عندما سوف تمارس القراءة، عندما ستقرأ باللغة العربية، تحتاج وقتها إلى أصوات الحروف لا أسماءها. هذه الحروف أصواتها كالتالي: حرف الألف مع الفتحة نقول آ، الباء مع الفتحة نقول با، التاء مع الفتحة نقول تا، والثاء مع الفتحة نقول ثا. هذه هي الفتحة التي أعنيها، وهي من حركات اللغة العربية، فاللغة العربية بها 3 حركات: الفتحة والضمة والكسرة. أما باقي الشكلات مثل السكون والشدة فنسميها علامات ضبط، ولكنها ليست من الحركات. إذن الألف مع الفتحة نقول آ، والباء مع الفتحة نقول با، والتاء مع الفتحة نقول تا، والثاء مع الفتحة نقول ثا. وأكرر مرة أخرى على المتدرب أن يحفظ أصوات الحروف لا أسماءها. هيا بنا نكرر هذه الحروف مرة أخرى: آ، با، تا، ثا،
هيا بنا نكررها مرة أخرى. آ با تا ثا. سوف نكررها مرة أخرى ولكن بترتيب مختلف. با آ ثا تا. نكررها مرة أخيرة بترتيب مختلف. ثا با تا آ. وجب التنبيه هنا على شيء مهم. على الدارس أو على المدرب أن يدرب الدارسين بهذه الطريقة، أن يحفظوا أصوات هذه الحروف جيدا، ويكرر معهم هذا الفيديو أو هذا الدرس مرارا وتكرارا حتى يتأكد أنهم حفظوا أصوات الحروف. وعليه ألا ينتقل إلى المجموعة الثانية من هذه الحروف حتى يتيقن أن الدارس قد أتقن هذه الحروف إلى حد كبير. من المفترض أننا الآن قد حفظنا أصوات هذه الحروف، فهيا نختبر حفظنا. سوف تظهر أمامنا الآن كلمة، علينا أن نتهجى حروفها ثم نقرأها. هيا بنا. هذه هي الكلمة. الحرف الأول هو الحرف الذي يكتب فوقه 3 نقاط، إذن هو حرف الثاء. ولكن لماذا كتب بهذا الشكل؟ عليك أن تعلم وأن توضح إن كنت ولي أمر أو مدرب أو مدرس أو مدرسة. عليك أن توضح للدارس أن لكل حرف شكل يكتب به في بداية الكلمة أو في وسط الكلمة أو في آخر الكلمة متصل أو في آخر الكلمة منفصل. فحرف الثاء يكتب في بداية الكلمة بهذا الشكل، وهذا هو حرف الباء يكتب في وسط الكلمة بهذا الشكل، وهذا هو حرف التاء يكتب في آخر الكلمة متصل بهذا الشكل. هيا بنا نتهجى هذه الأحرف بأصواتها. ثا با تا ثا با تا ثا با تا ثا با تا. كرر أخي الكريم أو كرر أيها الطالب الكريم، كرر حتى تتقن هذه الكلمة، وحاول كل مرة أن يكون أداؤك سريعا. ثبتا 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 ثبتا. إذن هذه الكلمة هي كلمة ثبت. حروف الكلمة هنا غير متصلة ببعضها البعض، وعندما تتصل هذه الحروف ببعضها سوف تكون بهذا الشكل: ثا با تا ثبتا. نكون هنا قد انتهينا من الشرح النظري. عليك أن تكتب هذه الحروف مرارا وتكرارا بنفس الطريقة التي شرحناها في بداية الدرس. فالألف تكتب من أعلى إلى الأسفل، والهمزة ترسم بهذا الشكل، والباء تكتب من اليمين إلى اليسار، والتاء من اليمين إلى اليسار، والثاء من اليمين إلى اليسار. وعليك أخي ولي الأمر، أخي المدرس وأختي المدرسة، عليكم أن تنتبهوا إلى هذه الأمور جيدا. كيف يمسك الطالب بالقلم وكيف يكتب الحروف؟ فعلينا أن ننتبه إلى هذه الأمور، لأنها تسبب بعد ذلك ضعفا دراسيا لدى كثير من أبنائنا وبناتنا الطلبة والطالبات. وعليك أيضا أن تكتب هذه الكلمة بهذا الشكل بحروفها غير متصلة، وأن تكتبها هكذا بحروفها متصلة ببعضها البعض، وأن تكرر الكتابة مرارا وتكرارا، وأن تكرر الحفظ مرارا وتكرارا حتى تتقن هذه المهارة. سوف نعتبر هذه المجموعة هي المهارة الأولى التي علينا أن نتعلمها، أو على الدارس أن يتعلمها، ولا ننتقل إلى الدرس الثاني إلا إذا أتقن هذا الدرس وحافظ هذه الحروف كتابة وقراءة وإملاء بشكل كبير. عندها انتقل إلى الدرس التالي. وصلنا هنا إلى نهاية درسنا اليوم. أدام الله عليكم نعمتي الصحة والعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.